لك اهلين وسهلين بعروستنا القمر، شو متحلايه ما شاء الله بعد الزواج. اهلين شيرينو. شو الاخبار؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا روحي، اشتقت لك انا. والله وانا كثير اشتقت لك. وينه مصطفى؟ ليش ما جبتيه معك؟ يقبشني عنده كم شغله بدبي. هلا انت شو صار معك انت وعامر؟ اخ لا تذكريني يا رؤى، هذا عامر راكب راسه مانو قبلاني حتى واطية، شكله ما رح يرجعني بنوم. يا الله دخيلك. طيب محاولات امك شو؟ انسي، ولا محاولة جابت نتيجة، ولا شال قيمة لا للعشرة ولا للجيرة. لك الله يسامحك انت كمان، شو بدك بهالمواقع؟ لك يخرب بيته هالموقع، ما اجاني من وراه غير وجع الراس والمصايب. ايه طولي بالك حبيبتي، طولي بالك. انا بعد ما شفت مصطفى ودلالة وحنيته علي، ايه والله عرفت انه الدنيا بخير لسه. ايه بخير. قل لك شيء؟ قولي. انا يئست. لا تقولي هيك، هلا انت بالوظيفة الجديدة عم تطلعي وتفوتي وتشوفي عالم، الا ما يجي نصيبك شبكي. ايه الله كريم، بس ليكي رؤى والله ما بخفى عليكي، انا عم اكل اصابيعي ندم على عامر. اي والله معك حق، يلا الله بيعوضك. ايه شو بتشربي؟ قهوة. تفضل شوفي شوفي مين اجانا. ابو سعيد، الله لا كان جاب الغلا. اسكتي اسكتي، خليني احكي مع المخلوقه كلمتين. تفضل تفضل، شو بدك تحكي يا ابو سعيد؟ هي رفيقتك غداره. يو شو عم تغلط علي قدامي ابو سعيد؟ مو انت خطفتيني من دربا؟ بهي معه حق. يبعت لك حمى انت كمان ما بمثلك ميت. قديش صاير على القصة مارق ما كنتي تنسيها؟ انت شو قلتي؟ شو بدي اقول؟ خلينا نرجع نجرب حظنا. ايوه دخلك ومرتك ام الاولاد. ام الاولاد اعطيتك عمرها. لا والله هالخبر بيزعل. ايه شيلينا من هالقصة، شو قلتي ست شيرين؟ قلت موافقة، بس بدي بيت باسمي. لك واحلى بيت باسمك. ايوه هلا على حظها صرت كريم؟ اسكتي بقى، خرب بيتك شو مدودة، كيف لو مالك متزوجة؟ ايه نسيت. ايه يبعت لك داء. ايه ابو سعيد خلينا بحالنا هلا. عيونه لابو سعيد انت. ايوه بحياتك ما قلت لي كلمة حلوة. يي رؤى شبك، روقينا روقينا، خلينا نحكي كلمتين على بعض. دقي له لمصطفى. لا يي شو تدقي له ما تدقي له، خلص خذوا راحتكم. ايه شو قلتي يا ست الكل؟ موافقة. شو جبرك على المر غير الأمر منه؟ والله لعب بيكي ذهب. ايه بقول لك شيء؟ قولي يا نور عيوني انتي. خلص الله معك، مالك نصيب عنه. شو عدا ما بدا؟ شو صار لك؟ شو ما سمعت؟ واقفا بتحمل حالك وبتطلع برات البيت مثل ما قالت لك. ناقص. يلا ضرب اللي يسد ما يرد. طع عمرك على المنظر. بدق عم بدق. الو؟ ايه عامر، هو انا كمان بحبك. يلا يلا ناطرتك، bye. بده